nous sommes venus aujourd'hui manifester pour nos droits et notre futur. Bien sûr, on a Salmiyen, mais qu'est-ce que je veux dire, ma chérie, on a Salmiyen. Notre seule nos revendications sont l'amélioration du pays et de la condition dans laquelle nous sommes en train de vivre. On a laissé la note à l'école de Talaba. نقول بلي كنحتفظ بالسلميه ديالنا ميم سي نقول نوجه رساله لبن صالح على بالي بلي راه يسمع فيا دوكا نقول له ميم سي تواصل نتاع القمع ديالنا حنا كونترير حنا نزيدوا توعيه ونزيدوا اصرار والطالب راه واثق بلي كيجيب حقه. ساقا كنا اصحاب ليكونوميك الخميس سلام مارش كونتر العصابيه مره الدور نطلب مره نطلب يبدل العصابه يعني اللي عندها ندفن مره نبغى يبدل الغوفرنمون مره. كنت نحب العايز نظن بلي حاجه ايجابيه هو مكسب جديد للشعب الجزائري للحراك تاع الشعب الجزائري. مبروك علينا كنت نحب العايز باسكو هذا الشعب هذايا ما حبش باش يقعدوا هاد الناس والحمد لله نورمالمون لو كان جات عندهم شويه شهامه يروحوا كاع خلاص.